باقي كمان واحد. أي ساعة الرجعة بعد الخط؟ Ini kamu ya? Ini dia. One hour is left for the iftar.
أن محمد رسول الله. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. احنا كمان كانت فتح او لفت ويا والله ما اعرف النهارده بتكلم عن النت واتجوزت والمدام عامر مثلا الموتور ما له مشكلة سيكل أعرف أنه عبد سياسة خير كل وكذا No, Nuro. طلعت السين فل طلعت السين